السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد غنبداه معكم ان شاء الله بالعراضه في دار خويا، وغادي نساليو غنشدو الطريق ان شاء الله لاسبانيا، غادي نرجعوا. هو الفيديو هذا شوية معطل، ولكن حبيت انني نشاركه معكم. هنايا فاش شرملاتهم زادت عليهم بصله محكوكه وكتزيد عليهم واحد شوية ديال العطريه، بزار. بزار، شوية تاع الخرقوم، كبير، ودرتي واحد شوية تاع السمن في الاول ياك؟ البصله اللي كتشتو. شوية ديال التصفيره باش يعطي اللون. هنايا عصرت شوية الحامض وكباتو، قالت ما غاديش الحامض، ما غاديش حامض مرقد ياك؟ درتي غير معصور. هذاك خاص يجيو مالحين. كيجيو مالحين. وهنايا زدت شي تاع القزبر، ياك القزبر بوحدو ولا هو المعدنوس؟ قزبر معدنوس وشوية تاع الثومه مطحونين. صراحة الطريقة اللي كديرها في الطياب هي زوينة، كتجيب الدجاج بنين. وهنا كيف ما كتشوفوا بديت معكم الفيديو بالعراضه في دار خويا، وكيف ما كتشوفوا هي راه الدجاج راه مشرملاه في الليل. هاد الاضافات اللي شفتوها زادت ديال العطريه وديال القزبر والعصير ديال الحامض، هادو غير اضافات كتزيدهم ملي كتبغي طيبوا، اما هي راه مشرملاه في الليل وكل شيء مقاداه، غير هاد الاضافات كتزيدهم. الصراحة كيجي الدجاج لذيذ لذيذ بزاف بزاف. جربوا هاد الطريقة بالنسبة للناس اللي ما كيصدقش لهم الدجاج ولا المبتدئات، جربوا هاد الطريقة هذه كيجي رائع بزاف. هذه هنا غنبقاو نحركوا فيها حتى تختار، ومن بعد غادي نطفوا على البوطه. انا راه بزاف ديال المراحل ما صورتهمش، ولكن كلشي عارف الطريقة ديال الدجاج محمر كيفاش دايرة. انا فقط غير بغيت نشارك معكم هذا لا فيديو صافي. كيف ما كتشوفوا هنايا راه بدينا كنحمروا فيه. انا تيعجبني الدجاج محمر اللي كيكون محمر في الزيت، كيعجبني ديال الزيت احسن من ديال الفران. واخا غتقولوا لي لا هذاك الاخر صحي وهادي، ولكن انا كيعجبني هذا ديال الزيت. هنا كما كتشوفوا الدغميره بعد ما يعني اختارت، شوفوا ما شاء الله كيف كتبان معلكه فحال ديال الاعراس. ودابا هنايا غادي ندوزو نحطوا الغدا باش نتغداو، ونخليكم مع باقي الفيديو. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا شاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة غادي نشارك معكم اللحم بالطريقة ديال الطنجيه اللي واخا ما صورتوش شي نهار غادي نصورو معكم ان شاء الله. وهكا هذا هو الغدا ديالنا، غير بغيت نشاركو معكم وصافي. امال كل واحد راه الطريقة ديال الطياب ديالو، كل واحد تبارك الله كلكم كتعرفوا الشغل ديال الدار، غير انا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو وصافي. وكيجي النهار اللي يا ربي ما كيعجبنيش وما كنحملوش، هو هذا النهار ديال السفر، ديال النهار اللي فاش كنبغيو نرجعوا للغربه تاني. الصراحة دابا راني كندير في المونتاج، راني الامور مزيان، ولكن هذا النهار هذا بالضبط كتكون عندي الجو فيه خاسر كيف ما كنقولوا حنايا، باش انك تمشي وكتخلي والديك وكتخلي بلادك وحبابك، راه شي حاجة صعيبة صعيبة بزاف. انا بعدا راه ما كنتعود تاني على الجو ديال الغربة غير بمشقة الانفس. والله العظيم. كيف ما كتشوفوا هنا راه حنا جينا شوية بكري يعني في العشية، ولكن باقي الضوء، ومع العلم حنا راه ما عندنا ال bateau حتى 10 ديال الليل. كيف ما قلت لكم راه حتى طاح الظلام، غير حنا جينا شوية بكري، هذا ما كان. واخا تشوفوا دابا كاين هنايا الطوموبيلات بزاف وداكشي، ولكن الحمد لله فاش دزنا من الديوانه راه ما كان لا طوموبيلات لا والو، كي وصلنا كي دزنا بخير، غير فاش كنا كنتسناو في ال bateau اللي صافي ولا الصف طويل. وكيف ما كتشوفوا دابا هنا راه وصل الوقيته باش غادي ندخلوا لل bateau. كيف ما كتشوفوا اصلا حتى الجو في الليل راه تبدل على كي كان قبل. وهذا ما كان، هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم اللي صراحة راني كنسجل فيه، واخا دابا كنشوفو كنضحك، ولكن راه كنعدي هذا النهار خايب الصراحة. خليكم مع باقي الفيديو. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا شتاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا شتاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وهنا بعد ما ركبنا في ال bateau راه حنا ركبنا داك السريع، ما خداش الوقت بزاف، ولكن ملي غنزلوا من ال bateau راه باقا عندنا الطريق طويلة باش اننا حتى نوصلوا حتى للدار ديالنا. من الخزيرات حتى الاليكانتي راه تقريبا شي 7 السوايع على ما اظن اللي باقا عندنا. المهم ان دابا حنا دابا راه غادي شادين الطريق، ولكن راه باقا عندنا طريق طويلة بزاف لدرجة اننا ما وصلنا حتى 9 ديال الصباح، يعني حتى تطلع النهار عاد باش وصلنا. هذا ما كان، وكانت هذا هو الفيديو ديالي وهذا هو النهار ديالي ديال السفر. كيف ما شفتوا بداية الفيديو شاركت معكم الغدا ديالي في دار خويا، وشاركت معكم كذلك النهار ديالي ديال السفر. كنقول لكم بسلام عليكم، وشكرا بزاف لكم على التعاليق الزوينة ديالكم، شكرا على المشاهدة ديالكم. واللي وصل بالفيديو حتى لهنا وكان ما مشتركش في القناة يشترك فيها ويخلي لنا تعليق زوين. ونقول لكم دابا مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي.